الساحرة العربية مع وحده من دوك البنات. مالكم بنياتي، اش جابكم هنايا فهاد البلاصة الخاويه والصحراء؟ قالت لها يا خالتي يا خالتي، راه تعدوا علينا. قالت لها وانتم مالكم، نتوما بثلاثة جايبكم هنا؟ قلت لها يا خالتي، انا صدى وهذه هاجر وهذه متان. قالت لهم مزيان مزيان مزيان، المهم شكون هذا اللي تعدى عليكم؟ واش كتعرفوني بعدا؟ قالوا لا لا ما كنعرفوكش يا خالتي، ما كنعرفوكش، ولكن خرجتي لنا من العدم ما عرفناكش. قلت لهم نتوما بثلاثتكم اش جيتو هنا واش كديروا؟ انا فقط جاية دايزه عابرة السبيل. ما بغاتش تقول لهم الهوية ديالهم، ما بغاتش تقول لهم بانها ساحرة حتى تعرف مالهم واش جابوا من هنايا. قالوا لها واحد الساحر كيتسمى كاريناس. قالت لهم كاريناس؟ قال لها واحد الساحر كيسكن في قمة داك الجبل. قالت لها قمة داك الجبل. قالت لها ضحكي علينا ضحكي علينا وتعدى علينا بثلاثة، ولكن دابا الحر ديال الانتقام كيجري في الدم ديالنا. قالت لهم بعدا يا بنياتي نتوما منين؟ قالت لهم صدى، انا يا خالتي انا من العرب. وما ردتش هذا، حتى انا يا خالتي من العرب. قالت مثلا انا فارسيه. صرخت عليها الساحرة العربية وقالت لها فارسيه؟ كيفاش فارسيه؟ انت الوحيدة اللي ما غاديش نكون كنحملك، حيت عندي عداوة مع الفرس. قتلوا لي خويا. قلت لها يا صدى، قلت لها انت هي الساحرة العربية؟ قالت لها ظنك كان هو هذاك، انا هو الساحرة العربية، ولا بالامر بالاحر انا هو اللي قتلت داك الساحر ديال الجبل. قلت لها ايتان، ولكن ما عرفناكيش كتعاملي مع السحر. قلت لها بعدا انت بالضبط انت ما دويش، انت مالك عليا حتى حماية. مسحات على الخاتم ديالها ودار الشيطان الاحمر. قلت ليه شوف دي هادو القصر ديالي حطهم بلاصتهم. قال لها امرك السيدة ديالي. قلت مثلا بصوت قوي انت كضحكي علينا، انت كضحكي علينا، حنا يلاه هبطنا عندهم الجبل، يلاه غادي تقدري تقتليه. قلت لها بنكر بالضبط ما غادي ما قتلتوش، ولكن كنت غادية باش نقتلو، ما عرفتكم غادي نرجع لكم الطرف ديالكم. قال لها الشيطان الاحمر يا سيدي كامرتيني باش نديهم. قالت لي صافي ما بقيتش محتاجاك، دابا غادي ندخلوا في واحد المهمة جديدة هي الانتقام ليهم. تلقات صدق ما تعب. وقلت لها سكتي سكتي، واش تبدي لنا مشكل ثاني من مشكل بحال هذاك السحر وبتبدي لنا مشكل اخر؟ انت فارسيه واش جابك عندنا هنا؟ سيري في حالاتك. هاد ترفقاتها ترفيقه وحده خلاتها طايحة كتبكي. قلت لهم نتوما شنو حكارات، لو كربوا معايا دابا لا كتحاب عليا بكم. قلت لها الساحرة العربية برك من البكي. ردت مرة اخرى الشيطان الاحمر. قلت ليه زاد المتان هذه بالضبط هاد الفارسية هذه وديها ديها عليا من هنا ولا ديها في القصر. عطاها المجيد تقول لي هذه من الساحرة العربية. قال لها امرك يا سيدتي. اختفت ديك متان هي وجدي الشيطان ولا الاحمر. قلت لهم بعدا يا بنياتي، المهم واجدين باش تنتقموا؟ قال لها حنا واجدين الانتقام وحروا. قلت لهم بعدا واش فين سمعتوا بالهاتين؟ قال لها هو اللي كان حامينا في هذا السحر، وكنا بنموتوا على يد داك الساحر الفرس صافي، وقالت لنا حتى حماية في وجه الارض. قلت لهم لذلك جاية عقبه جديدة غير نكون هي انا غادي نحمي غادي نقوي كل افراد الجيش العربي. قلت لها بصح غادي تحمينا وغتقوينا؟ قلت لها بصح يا بنتي، ولكن بعدا تصفى لهاد الكلب هذا. قرات طلاسم الانتقال وهي شاده في يديهم، اختفوا بجوج صدى وهاجر. طلعوا الفوق وقالت لهم تفرجوا سيدتكم كيفاش غادي تقضي على هاد السحر. بعد ما تفكرات لأنه هو اللي عطاها هاد الخاتم، هو غادي يكون صعيب بزاف الطلاسم. دقات عليه مرة اخرى، دقات المرة الاولى وما فتحش، قرات من فوق رجعت عليه الباب. قالت لها خرج يا داك الساحر. خرج الساحر بحركات متباطئه. قال لها مامي عرفت كاين الساحر العربي اللي كنتقم وتولي بحال خوك. قلت لي بحال خويا وغنبقى ديما بحال خويا شرف العرب كاملين. قال لي بالك وجد راسك الموت يا ساحرة عربية. قلت لي الساحر العربية بزاف هو اللي كل يوم غتكون النهاية ديال اليديه. سمعتي ولا لا؟ سمعتي ولا لا؟ سمعتي ولا لا؟ عاودتي 3 المرات، ولذلك غادي نعذبك بثلاثة الوسائل. نطلق بكل قيمته، ولكن فتحت على الخاتم حرشات عليه داك الشيطان الاحمر خلاه طيح على الارض ووقعوا. قال لك كان امرك باش تطلقني، قال لي ما بقاش لك عليا سلطان. بقى كيقص حتى خلاه طيح على الارض كيتمرمد بالطرت ليا. قلت لي صافي امرت الشيطان الاحمر وحركت الباب تاع ناحيته. قالت لي صافي ضربوا بالكما فقدوا عليه الوعي، ضربوا بالكما خلاه فاقد الوعي ومازال كيزيد فيه في الاحكامات. قلت لي حبس، ما باش يحبس حركت الباب ديالها قطعت لي يديه. قلت لي اخر مرة غادي نامرك بشي حاجة وغتخالفها. الشيطان الاحمر هو شاد يديه. صافي عافاك حيد الحر ديال الالم. حركات السبابة ديالها ناحية يدو، هزاتها ولصقاتها عليه وقرات واحد الطوطو تتشافت ليه يديه. قال لها صافي باش كتامريني سيده؟ قالت لي دي المملكة ودي عند ماجد وقول ليه هذا من عند السيدة العربية. داك السحر العربية صادوها الراوه والانتقام ديالكم رجع من جديد يا بناتي. قالت لها، قال لها ولا قالت لهم بجوج في ان واحد بينا نكونوا بحالك يا سيده. قالت لهم بجوجكم بتكونوا بحالي، ولكن ديك مثلا باش تكون اقوى منكم، مثلا عندها قوة وصلابه كتقدر تتعامل مع الشياطين والانس. وكما عرفتم بانها مثلا الشيطان الاحمر اللي شفتو دابا راه قال لي هي ابنة اقوى ساحر فورس، ابنة اقوى ساحر فورس اللي مات على ولدي ديال هشيد ولدي ديك لاجين. قالت لهم سمحوا لي وليش كنتلخبط بزاف في الهضرة لا خويا لاجين. المهم قالت لها صافي الا مشينا سيده دابا نتحموا عليها ونقتلوها. قالت لها شوف ضربتوها بجوج الترفيقات بدات كتبكي عليكم، قالت بيديروا لها، ولكن هي راه على حماية الشياطين ولا الجن ديال العرب ما غاديش يقدروا يقاسوها وغادي يحموها بما كلفهم الثمن، لذلك انا عارفه. وقالت لها يعني هادي راه صافي ولات ساحرة مش غير لجميع الطلاسم، واخا مش كتعرف تتعامل مع الطلاسم غادي تمشي غادي تطلق على شي واحد ما يبيع قيس غادي تطلقوا الجن ديالو وغادي يصفوا عليه. قلت لهم ولكن انا الوحيدة اللي عندي وسيلة باش تحيد لها داك الشرف ديالها، الساحرة العربية عندها وسيلة باش تمحيه. المهم نتوما بثلاثة وليتو في الوسط ديالي، استطعت مرة اخرى شيطان الاحمر. قلت لي ديها عند متان وقول لهم قلت ليه قول لصادق وهاجر، قول لهم بانكم وليتو في العصبة ديالي وعلموا متان هادشي اللي علمتهم دابا باش يستخدموا هادشي. كما عطيتو قلت ليه هكا هاد الكتاب عطية لهم، وخدا الكتاب في يديا وقال صافي يا سيده دابا غنعطيهم الكتاب. قلت ليه ولكن راه ماشي كل واحد هذا بالضبط باش تعطيه الحجر. وجبت كتاب اخر بواحد الطرسون قلت ليه هذا باش تعطيه متان ساحرة كبيرة ومتفوقه ولذلك غيصلح لها هذا الكتاب الكبير. خديت الشيطان الاحمر وحطو على يديه وقالت ليه فين هو داك الكتاب؟ هو هذا ولكن شفتو صغير. قلت صافي لوح عليا الزمار. خديت كتاب اكبر من الكتاب ديال متان، قلت ليه هذا غتعطيه لها هاجر ساحرة متمكنة بزاف، حطيه لها. خدوه في ان واحد وقال لها صافي يا سيده دابا غنمشي ندير لهم داكشي اللي امرتيني به.